إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله تبارك وتعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سبحانه سبحانه سبحانه، ما اتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، سبحانه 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 سبحانه، لا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، فلذا قضى ألا نعبد إلا إياه، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل، وأن الله هو العلي الكبير، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفي الله من خلقه وخليله، البشير النذير، السراج المزهر المنير، خير الأنبياء مقاما وأفضل الأنبياء كلاما، لبنة التمام ومسك الختام، وسيد الأنام محمد رسول الله، نور أطل على الحياة رحيما، وبكفه فاض السلام عظيما، لم تنجي بالدنيا عظيما مثله، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد أيها الأفاضل، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد حبيبه ومصطفاه، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد أيها الأفاضل، الشوق والقلب يطيران إلى الحديث عن رمضان، هذا هو العنوان، والله المستعان وعليه التكلان. أسأله بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يبلغنا وإياكم رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، وأن يجعلنا وإياكم في هذه الساعة من عتقائه من النيران، إنه ولي ذلك ومولاه. أيها الأحبة الكرام، إن لله في أيام الدهر لنفحات، وإننا على مشارف أعظم النفحات وأطيب الأيام. الأيام تجري وراء بعضها، ونحن ما زلنا لم نتهيأ بعد، ولم يتأهب كل منا إلا من رحم الله كي يتعرض لهذه النفحات. ما رأينا قلوبا سباقة إلى الخيرات والطاعات تقبل على الخير قبل أن يأتيها، وتستقبل مواسم الطاعة قبل أن تحل عليها. وإننا في حاجة إلى أن نتهيأ وأن نتأهب وأن نخاطب أنفسنا أن تتخلى عما هي فيه من شغلها بالدنيا وبعدها عن الله وعن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن تعود قبل رمضان في غرة رجب إلى ربها جل جلاله عودا حميدا، تستقبل الخيرات وتجهز نفسها للطاعات، وتجهز نفسها بالدعاء والتوبة والعمل الصالح، عسى أن تصيبك نفحة من نفحات الله لا تشقى بعدها أبدا. أسأل الله أن يكتبنا وإياكم من السعداء في الدنيا والآخرة. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: افعلوا الخير دهركم، وتعرضوا لنفحات رحمة الله، فإن لله نفحات
يصيب بها من يشاء من عباده. وسلوا الله أن يستر عوراتكم وأن يؤمن روعاتكم. افعلوا الخير دهركم. رسالة صحيحة صريحة من إمام الهدى ومصباح الدجى من خير الناس محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم لأمته أن تفعل الخير في كل وقت، في صباحك ومسائك، في غدوك ورواحك، ليل نهار. افعل الخير. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. جعلني الله وإياكم منهم. تعرض لنفحات الله واعلم أن العمر يمر سريعا سريعا، وتظهر الآن علامة واضحة ظاهرة كظهور الشمس في رابعة النهار، علامة تقارب الزمان التي بينها الصادق الذي لا ينطق عن الهوى محمد رسول الله. فأصبحت السنة تمر كالشهر، وأصبح الشهر يمر كالجمعة، وأصبحت الجمعة تمر كاليوم، وأصبح اليوم يمر كاحتراق السعفة. فاغتنم عمرك واغتنم حياتك. لا تضيع يوما في المعاصي والشهوات والشبهات، وأقبل وقل لنفسك ابتداء: من إخواننا وآبائنا وأهلنا وذوينا وأحبابنا أدرك رمضان في العام المنصرف وهو الآن تحت أطباق الثرى؟ نسأل الله أن يرحم موتانا وموتى المسلمين. جاء في حلية الأولياء أن مجاهدا قال: ما من يوم يمر عليك إلا وهو يقول، ما من يوم يمر عليك إلا وهو يقول: دخلت عليك ولن أعود إلى يوم القيامة، دخلت عليك ولن أعود، وهو محسوب عليه. إن قدمت خيرا فذاك فضل الله عليك، وإن قدمت شرا فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير، فاللهم اعف عنا وعافنا. ما من يوم إلا وهو يقول: دخلت عليك. فانظر ماذا تعمل فيه. انظر لعملك في ليلك ونهارك. هل أصبحت عن الله راضيا؟ وهل أصبحت لله شاكرا ذاكرا؟ وهل قدمت ما فرضه الله عليك وهو أقل القليل، أم أنك في غفلة؟ وكذلك كل ليلة تقول مثل ذلك: دخلت عليك. للأسف الشديد أصبحنا نتنافس بضراوة وشراسة على الدنيا وعلى متاعها الرخيص، على زخرفها وزينتها وما فيها، مع علمنا ويقيننا وثبوت ذلك في قرارنا وقلوبنا أن ربنا جل جلاله قال: قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا. قال الحسن طيب الله ثراه: إن نافسوك في الدنيا فنافسهم على الآخرة، نافسهم على المتاع الباقي والخير الوافي الكافي، نافسهم على أن يؤمنك الله جل جلاله في يوم ترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد، في يوم الفزع الأكبر، يوم ترى الناس حفاة عراة غرلا، في هذا اليوم الشديد العصيب، في يوم الفضيحة على رؤوس الأشهاد. واعلم بأنه لا ستر يومها إلا لمن ستره الله. أسأل الله أن يسترنا وإياكم في الدنيا والآخرة. إن نافسوك على الدنيا فألقها
صادقة بنية صادقة تبلغ الأجر وإن لم يبلغك الله رمضان. ألم تعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. ألم تعلم أن رجلا بعد الهجرة المباركة خرج من مكة مهاجرا إلى المدينة، رجل بلغ من الكبر عتيا زاد عمره على 60 ويزيد، خرج من هذا الحر القائض ومن هذه الفتن المهلكة ومن هذا الجو العفن، جو الشرك والمشركين. خرج إلى أين؟ خرج قاصدا للمدينة، لأنه لا تقر عينه ولا يطيب قلبه إلا برؤية حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم. خرج من الفتن والفواحش، خرج من الهوالك والذنوب والمعاصي. هيا بنا لنخرج أنفسنا من ظلمات المعاصي، من ظلمات الربا والتدخين وقطيعة الأرحام، من ظلمات الفواحش في الكلام، من ظلمات الألسنة العفنة. هيا بنا لنخرج أنفسنا من ظلمات النوم عن صلاة الفجر. هيا بنا لنخرج أنفسنا من ظلمات هجر الصلاة بالكلية. خرج الرجل، خرج متوجها إلى المدينة، وهو في طريقه لم تبلغه قدماه ولم يتم سيره ومسراه. وقف في منتصف الطريق وقد أدرك أنه على مشارف المنية حتما ولا مفر منها. ما يصنع الرجل مهاجر إلى المدينة في طريقه وشوقه وحبه لحبيبه محمد صلى الله عليه وسلم، ولم يبلغ به السير والمسير. ما يصنع؟ وقف الرجل في طريقه بنيته الصادقة فضرب كفا بكف وقال اللهم إن هذه هجرتي لك. ثم مشى خطوات يسيرة فأدرك أن المنية أقبلت عليه حتما ولا مفر، فضرب كفه الآخر بكف وقال اللهم إن هذه هجرتي لنبيك صلى الله عليه وسلم. فنزل فيه قول الله ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعا، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله. تدبر بقلبك، هذه الآية نزلت في رجل عجوز هاجر إلى الله ورسوله بصدق نيته وصدق قوله وعمله. فاعلم بأنه ليس السبق بسبق البعير، ولكن السبق لمن غفر ذنبه. أسأل الله أن يغفر لي
سلم لنا رمضان وتسلمه منا متقبلا. كان هذا أكثر دعاء الصحابة: اللهم سلمنا، اللهم سلمنا إلى رمضان وسلم